نشتري علاج للسعال قوي جدا على طول. كم استخدام حقه قيد؟ ملعقة 3 مرات في اليوم، لحظة مسرسة. السلام عليكم، كيف الدكتور؟ وعليكم السلام. طبعا هذا الشراب لمن؟ لعمر كم؟ ما سألناش. ما سألتش. طيب سؤال جاف ولا بلغم ولا أي نوع من السؤال؟ هذا قد مركب للكل. للكل، البلغم والجاف. طبعا في أخطاء معينة هنتكلم بها مع أعزائنا المشاهدين لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله في خاطرتنا اليوم أو في خواطر صيدلي هنتكلم عن السعال والأخطاء التي بيرتكبها الصيدلاني أثناء التعامل مع مريض السعال. في البداية نرحب بكم بعد انقطاع نظرا للظروف التي عشناها. كذلك آخر ساعة في 2017 سجلنا لكم هذه خاطرة صيدلي، آخر خاطرة صيدلي في 2000. نتكلم اليوم عن السعال. طبعا هنركز على نقاط معينة لأنه الوقت ما يسعفناش إن احنا نتكلم عن السعال وأنواعه والأنواع الموجودة في السوق، إنما هنركز على بعض الومضات أو بعض الملاحظات التي يجب على الصيدلاني أن يكون حذر في التعامل مع الزبون. المفروض ان احنا نفرق بين السعال الجاف والسعال البلغم، لان مريض السعال الجاف اذا استخدمنا له للسعال البلغم طارد للبلغم يزيد من حده السعال، لذلك المريض الذي في سعال جاف يزداد عنده السعال وتسوء حالته. كذلك مريض السعال البلغم اذا جبنا له موقف للسعال او مخفض للسعال يتراكم البلغم في صدره ويسبب له كتمه ويتعبه اكثر. لذلك الصيدلي ضروري انه يفرق بين نوع السعال، هل السعال جاف او بلغم؟ هل السعال بدون افرازات او بدون مخاط او لا؟ هذا السؤال مهم، ضروري ان احنا نسال كل زبون عن او كل مريض يدخل الصيدليه عن هذا النقطه. طيب في ملاحظه معينه، اذا لم يتحسن المريض هل نبدل له النوع؟ اذا ما نفعش هذا النوع انا بدي لك نوع افضل، لا، المفروض ان احنا نشوف سبب السعال ونعالجه. كذلك بنسال المريض هل بيرافق السعال حمى او التهابات او افرازات شديده متغيره اللون او داكنه اللون؟ هذا ضروري انه يكون عن طريق الطبيب يتعامل معه ويضيف له ادويه الى جانب شراب السعال، مش نغير له شراب السعال وتسوء حالته اكثر واكثر ويدخل فيه كومبليكيشن او مضاعفات. كذلك اذا استمرت السعال او استمر السعال لمده اسبوع فانت تتوقع انه في التهاب مثلا في الصدر بيحتاج علاج اكثر من شراب السعال، تحيل الى الطبيب، او تحسس وهذا كذلك نحيل الى الطبيب والطبيب يتعامل مع مريض السعال على اساس انه في مضاعفات شراب السعال ما بيكفيش انه يحلها. كذلك في ملاحظه معينه نحن ضروري نركز فيها كصيادله، المركبات التي تحتوي على كودايين. لاحظ ان بعض المريض يجي لك كل 3-4 ايام ياخذ علبه مثلا شراب يحتوي على الكودايين، كل 3-4 ايام. معقول السعال عنده سنه او سنتين، فبنلاحظ انه يحصل ادمان مع استخدام الادويه التي مع الكودايين للسعال الجاف. كذلك المرضعات التي تستخدم الكودايين بيأثر على الرضيع. ليش ما نستبدل الاشياء التي تحتوي على الكودايين بديكستروميثورفان او مثبتات السعال الطرفيه؟ في الان نزل في السوق ليفيدرو بروبوزيل، على اساس ما يدخل سنترال، بيوقف السعال بريفيرال عن طريق المستقبلات وبيكون مفعوله احسن ما ندخل سنترال ومضاعفات الدواء المثبت السعال مركزيا. في ملاحظه مهمه كذلك نركز عليها، انه نركز على الجرعه. احنا ملعقه 3 مرات وخلاص المنجه، لا، ضروري انه الكبار بتكون فوق 12 سنه 10 ملي، لانه لو ملعقه معناها 5 ملي بيستخدم نص الجرعه وما بيتمش التحسن. لذلك نقول ملعقتين او 10 ملي 3 مرات. الاطفال مثلا من 6 ل 12 سنه 5 ملي 3 مرات، من 2 الى 6 سنوات 2.5 ملي، هذا الجرعه يعني بشكل عام. وفي بعض اشربه السعال لها استعمال خاص، انما بشكل عام زي ما تكلمنا عليه. دائما احنا بنلاحظ انه في ادويه مركبه للسعال الجاف والسعال البلغم، ما فيش حاجه اسمها سعال جاف وسعال بلغم في نفس الشراب. اول ما تشوف مخفض للسعال مثل الديكستروميثورفان او الكودايين او غيرها تاكد ان السعال الشراب بيكون للسعال الجاف، يعني فاول ما بيكتمل السعال معناها ان احنا وقفنا تثبيط او اخراج البلغم. لذلك لا نصرف اي مركب من هذه المركبات للسعال الجاف والبلغم، يعني بمجرد ما بنشوف مركب مثلا جوي بنزين وديكستروميثورفان بنقول انه للسعال البلغم والجاف. هذا الكلام غير صحيح، والدليل انه ما بالشركه يعني كبيره وشركه عالميه بتفعل شرب للسعال الجاف والبلغم في نفس الوقت. لذلك بنلاحظ ان هذا الشيء غير مجدي.
كذلك نلاحظ استخدام المضادات الحيويه مع شرب السعال بالهبل، يعني بدون اي نقيب ولا حسيب. يجي المريض هات لي شراب مضاد حيوي وشراب سعال، لا هذا بيكون غلط. ضروري انه يكون كصيادله ان احنا نقنن استخدام الانتي بايوتيك مع اشربه السعال. العشوائيه هذه مش موجوده. بنلاحظ انه بيستخدم قارورة مضاد حيوي لثلاثة أربعة أطفال كلهم فيهم سعال، غلط. كيف بيكون الجرعة وكيف بيكون يكون ريزيستانس، وكل طفل ما ياخذش جرعتها الكاملة من الانتي بايوتيك. كذلك انه يحتاج ابر، في بعضهم يقول الشراب ما بينفعنيش اديني ابره مضاد حيوي زي اللينكوميسين او السيفتريكسون كون شوت او جرعه واحده. هذا اكبر غلط، لانك بتستخدم جرعه وتوقف في حده السعال، والالتهاب الصدر بيزيد اكثر واكثر واكثر. لحظه اخيره ما اطولش عليكم، الابيدون بيصرف بشكل كبير للسعال بالذات الاطفال الصغار، حتى الكبار بجرعات مستمره وكبيره، وما بيكونش فيها تدريج. انه عارف انه الابيدون يستخدم جرعات وبعدين يتخفف الى ان يتوقف. وهذا بنحاول نحن نحد من استخدام الابيدون او الديكساميثازون مع الكلورفينامين كشراب سعال، ونخليه في حالات معينه كالسعال التحسسي، ويكون المده معروفه وطريقه استخدام معروف، ومش اي شخص يطلب الابيدون نديله، ضروري يكون في حالات معينه. امني الرساله وصلت وما طولناش عليكم، شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معكم الدكتور احمد غسان، مكتب فارماترين للتدريب الدوائي.